يلا يلا. شوية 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 شوية. يلا زف زف. ها قول يلا. بس والله ما يسوون، والله ما يسوون. شوف الذباح هذا. مدمر نفسه، مدمر نفسه، شلون؟ شوف شوف. الذباح. بسك من هاي السوالف الطايحه حظك. طايحة حظك وحظ الخلفك يا كلب. لا لا تحاكي هاي ام عيالك. زربانه هاي. يلا يا معود. قول يا الله عليك سيد خضير اذا تحبه تروح لي وانكسرت من ورا. رحمة روح يا سيد خضير. يلا ذبها وسخة وسخة باو ما ذبها. باو وسخة. ما ذبها. بالسترة. ما ذب الستر حق. شنو العلاقة؟ لا لا لا. علاقة بيدك. سكتي. حجي حجي حجي، خلينا نبدل لك اياها ونخلي ندور فلوسك. طيب للحجيه للحجيه. يقصها قص بالموس إيه، ويذبها. هاي يهجم بيها. ويذبها. لا قال الستر انا مطيها. هيك يقصها قص منها بالموس ويذبها وتلبس هاي. صدق سلام الله عليك ومرجا وسافرا. بسك من هالحكي هذا. وصدق امير المؤمنين من قراه ذاك هذيك هاي الزيارة يا هالكتل بكربلاء اشكثر 30. حجي ما عليك بس. وهذا هل يصور بيع به. انا اريد ما جت ما انا أريد. نسيت اياها قلت لك ما انا. اريد ما تعال اريد يم مكاني، تعال. ما اريد. تعال يم. بعد عين عين يلا كون يكنس العراق بكمله. حجي بس خل نذب السترة مالتك. ما ذبها. نعطيك غيرها. ما اريدها. هاي جديدة حجي. ما اريدها. والله بيسوع ما يدخلونك العمليات. ما اريدها. يعني شلون باكر تسوي عملية؟ غير تروح بستره نظيفة؟ لا. ابو خيس. لا انت يخيس هذا الزواع، الزواع يخيس جوا ظهره. لا لا ما يخيس. ولا زوعت عليه. لا ما زوعت. شو هذا شنو هو؟ حجي هاي مو زينة، ذبها. الطبيب الاخصائي يقول خلي يذبها، اريد اشوفه. خلي سلام الله عليك، سلام الله عليك من قريته وحدثته وحكيته وجاهلين ساده وعلماء ويتحدثون. قال ياتيكم زمان اسالوني قبل ما تفقدوني شو يصير في السماوات والارض بالعراق. قال له يا امير المؤمنين هاي لحيتي الشمس عربية بيضاء وسوداء، الله ينعنك بالدنيا والاخرة. ما قلت لك هيك شيء. جاوبوها جاوبوا السادة. قال ايه ياتي زمانا يا ودكم تتاخر وسفلاكم تتقدم وتقضي هرجا ومرجا وساقطا وسافلا، وياتي زمانا رجالكم تجي في زي نساءكم ونساءكم تجي في رجالكم ودينكم دنانيركم، وياتي زمان الاخوان لا ناموا يتحالفون وهذا النهر الزع من الضوء. قال له هذا الشاب. قال وياتيك زمان تسمع صوتك من اقصى الارض الى اقصى الارض وصورتك تصير في بيتك، وياتي زمانا يحكم بالشرق شايب ويحكم بالشمال شاب ويتبادل ما بينهم الحرب، ومن بعدها من دولة غيرها تبدي هرجا ومرجا وساقطا وسافلا ويحكم عليكم أجنبي.